تفضلوا يا سيدي، وهي شريحة. واستفدت منها؟ ايه والله يا سيدي استفدت، وكتر الله خيركم، فضلتوا على راسي. وما عاد شفت أحلام ممنوعة؟ يحرم علي يا سيدي، يحرم علي. طيب هلا بنشوف. وصل له هالكهرباء على راسه وشغل لي هالأجهزة. حاضر سيدي. مرحبا عمو، الحمد لله على السلامة، إن شاء الله ما تكون ارتعبت حبيبي. لا. ما ارتعبت؟ لمين هي السيارة حبيبي؟ لبابا. للبابا؟ شو بيشتغل البابا؟ مسؤول. مسؤول؟ لك يقبر عظامي يا حق على هالخلفة. أمانة سلم لي عليه كثير أمانة، قل له في مواطن اسمه صلاح طبشورة بياخد خاطرك وبيسلم عليك. ماشي. حلوة السيارة، تتهنى فيها، حلوة، بس صغيرة عليك شوي ما هيك؟ إن شاء الله مرتاح بسواقتها عمو؟ مو كتير. طيب ليش ما بتقول للبابا يغير لك إياها حبيبي؟ قال بس انجح على الصف التاسع بغير لي إياها. ايه روح، ايه روح، إن شاء الله بتنجح لكان، ربي ينجحك وتكون من المتفوقين، يطعمني ولا يحرمني يا حق. إلهي سيدي ومولاي، تنظر بعين العطف والرحمة لهالطفل البريء هاد وتنجحه للصف التاسع يا رب، وتسدد خطى والده الكريم وكل المسؤولين يا رب يا أرحم الراحمين. عظيم عظيم، يبدو أنه النتائج مرضية. إيه الحمد لله، 100,000 الحمد لله يا رب.